يا جماعة صرنا 3 سنين من لما فقعت يا ليلى يا العين لهلا نحن عم نسمع نفس. Can you speak Kurdish؟ ايه شوي. فرجينا شعرك، ماني مزبطة. عيد زيارتك لكردستان، تشرف. كنا عم جهز غنية كردية بالمناسبة من فترة، بعرف قديش حتزبط. بعدني عم جرب غني بالكردي. ما عندك مشكلة حدا يمشي بنمطك؟ لا، حتى لو كان عندي مشكلة شو حيأثر؟ كل عمر التاريخ هيك بيفقع شي الكل بقلده، مش حتصير على ايامي يعني، مش حيتغير هالشي على ايامي يعني. هي سر الحياة يعني. بالنهاية أنا مبسوط بمحبة العالم اللي استمرت. الغنية بتروح وبتجي مثل المادة، وهي وقود للاستمرار، بس هي مش السر تبع الاستمرار. سر الاستمرار هو الشخص وعلاقته بجمهوره، هي أهم شي بالحياة. أوصف حماداتك بكلمة. بزعران، مشكلجية، بدهم مشكلة من الله يعلقونا مع العالم. اشتقنا لك وانا اشتقت لكم كثير، برني ربكم. للموت لك يقبرني ربكم. شو هاي البلد؟ خلاص هلا نشوف. أنا كتير متفائل الفترة الجاية، كتير كتير متفائل. جدا. يلا فايت على الاستوديو اشتغل، وبركي اليوم بسمعكم شي. بحبكم كتير وبرني ربكم، ميرسي على دعمكم. لولاكم ما بتصير ولا ربع هي الضجة. بحبكم كتير، تضلكم بألف خير.